عندي لك واحد الخبر من برا. اقرب الناس، عرفتي شنو هما اقرب الناس ليا؟ تملح لك ياك لاباس. غدروني. لا قلت لكم شكون غتصدموا، اللي غتسالي العلاقة بيني وبينها، اللي صافي وهذيك السيدة تتغدرني. ما يكونش طلقها. بسم الله الرحمن الرحيم. حشومه عليك، حشومه عليك، سيد 7 سنين وضارب عليها قاعد. سمعت كل شيء بودنيه. بزاف د الحوايج اللي ضروني، vraiment ضروني. شوفي العيالات كي دايرة، شوف. ولكن باش تجي من اقرب الناس اللي هي الخطيبه ديالي، انت ما مزياناش، انت ما مزياناش. vraiment تصدمت واحد الصدمة قوية. دابا اش غنديرو؟ دابا اش غنديرو؟ بغيت نقول لكم بان هذيك السيدة غتسالي العلاقة بيني وبينها.